لو بصيت حواليك هتلاقي كل الناس اللي نجحت على الانترنت عندهم قناة يوتيوب. طيب ليه؟ علشان القناة دي ممكن تكون اسرع طريق تبني بيه اسمك ودخلك ومستقبلك، وهقولك ليه ده مهم ليك انت بالذات. قبل ما نبدأ، لايك واشتراك ويلا بينا. اول سبب يخليك تبدأ وهو ان قناتك على اليوتيوب ممكن تكون مصدر دخل ليك، وده طبعا لو انت استغليت الموضوع بطريقة صحيحة وبنيت جمهور. وطبعا الربح من القناة بيكون بعد ما تحقق شروط الربح من اليوتيوب، ولو عايزين نعمل فيديو عنها اكتبولي في الكومنتات. وحتى لو قناتك صغيرة ومحققتش الشروط تقدر تكسب برضو من اليوتيوب من خلال الرعايات، او حتى انك تقدم خدمة او منتج للجمهور بتاعك. وتاني سبب هو انك بتبني لنفسك اسم او ما يدعى بالبراند. فظهورك على اليوتيوب ناس هتعرف شكلك وهتعرف اسلوبك وهتعرف الحاجة اللي انت بتقدمها، سواء خدمة سواء منتج او حتى مهارة. تقدر تقدم كل الحاجات دي للجمهور بتاعك، وطبعا الجمهور هيبدأ يشتري منك الخدمة اللي انت بتقدمها دي لو هو واثق فيك وبيحبك. وتالت سبب يخليك تبدأ على اليوتيوب هو انك بتتعلم مهارات جديدة. من اول فيديو هتلاقي نفسك بتتعلم تصوير وازاي تظبط الاضاءة وازاي تعمل مونتاج وازاي تصمم الصورة المصغرة وازاي تكتب عناوين وكل الحاجات دي. فوجودك على اليوتيوب هيفيدك مش هيضرك. رابع سبب هو انك بتوصل لجمهور كبير بمجهود قليل. فممكن فيديو على اليوتيوب يوصلك لاكتر من 1000 واحد، وممكن من ال1000 شخص اللي شافوا الفيديو ده يكون في منهم عملاء محتملين او متابعين او شركاء في المستقبل تعمل معاهم عمل، تعمل معاهم فيديو. وخامس حاجة والاخيرة وهو ان اليوتيوب احسن مكان تعرض فيه شغلك ومهاراتك. فقناتك على اليوتيوب تعتبر بمثابة CV ليك، سواء كنت مبرمج مصمم مونتير تقدر تنزل شغلك على القناة وتبقى CV بتاعك. وده طبعا بيخليك تظهر للجمهور بتاعك على انك شخص محترف في الحاجة اللي انت بتقدمها دي. علشان كده مش لازم تكون مشهور ولا معاك معدات غالية. ابدأ بالموبايل اللي معاك بدون ما تكلف نفسك في البداية، وخليك عارف ان قناتك على اليوتيوب وانك تبدأ قناة هو هيكون احسن قرار تاخده السنة دي. فابدأ وما تضيعش الفرصة من ايدك.